وقت تروح تدور على شغل وتلاقي شغل عند المعلم السوري. يا زلمة فتلت الدنيا على شغل وما لقيت. هي ورشه، خليني اسال. السلام عليكم. خيو انت جيب القصة وما بنختلف، ماشي؟ وعليكم السلام، تفضل. علم لازمك ميكانيكي؟ ايه لازمني، بس انا ال system عندي والشغل غير كل العالم، هم مشان تعرف من الاول. معلم شلون ال system انت يعني عندك؟ انا العامل عندي بيشتغل حويس، بيشتغل ماكينجي، بيشتغل اورتاجي، بتقبل؟ العمى اخرتك يا ابو اليوس تشتغل اورتاجي، يلا يا ولد اشتغل ما في شغل. ايه معلم بقبل. اقول لك سوي شاي، سوي قهوة، وكب الوسخ، جيب بضاعة، بتقبل؟ اشتغل يا ولد ما في شغل، بشتغل معلم عادي. تمام، معناتها هلا بنحكي على الدوام والراتب. الدوام عندي من الساعة 8 للساعة 8، 12 ساعة. عادي معلم، المهم نشتغل. فرصة شاي انا ما عندي، فرصة الساعة 4 كمان شاي ما عندي، ها؟ بس عندك نص ساعة غدا. عادي معلم، بس احكي لي شقد الرواتب عندك؟ طول بالك، لا تستعجل على رزقك. انا عندي بتغيب يوم بنقطع 3 ايام، واول اسبوع بتشتغله بضل بقلبي ما بعطيك اياه. امرنا لله بشتغل، بس احكي لي شقد الراتب؟ خيو انا لاني حبيتك وانا الزلمة اللي بحبه بكرمه، ولانك عجبتني ومبين عليك ابن حلال، بدي احسب لك 3000 بالاسبوع، لانه هلا ال system والشغل متحرك. شو 3000 يا ظالم؟ لك انا الحمار لما جيت بدي اشتغل عند واحد سوري، لك باروبه المنيلو اشرف مو يرو تصطفل يا مومو.